اهلا البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي نلقاكم هذا الفيديو في احسن الظروف يا ربي. بالنسبة للبنات اللي كانوا كيشجعوني باش ندير ال microblading و glaçage و micro-shading، انا لبيت لهم الطلب ديالهم ومشيت تندير formation باش نزيد شي حاجة في يديا للبنات، خصوصا الكليانات ديالي، باش ما يمشيوش حتى شي بلاصة يبقاو كاع يقولوا لي مشينا صاوبنا هاد البلاصة الفلانية ولا البلاصة الفلانية. حاولت ندير كلشي اللي كيبغيو والحمد لله ربي وفقني، ومع راسي خفيف كيف ما تيقولوا لي بزاف ديال الكليانات وبزاف ديال صحاباتي، تيقولوا لي انت راسك خفيف، راه دغيا غتعلمي، سيري قراي سيري قراي. المهم انا مشيت قريت ودرت ال formation والحمد لله توفقت فيها وركزت فيها مزيان، وقلت علاش لا اللي ما نديرش فيديو. المهم انا جمعت الفيديوهات كاملين من اول حصة ليا في ال formation، كل نهار كنجمع فيديو كنجمع فيديو، وكان حتى الاخر حتى الحمد لله طلقت يديا وتعلمت، عاد رميت الفيديو. بالنسبة للبنات اللي متبعيني واللي صحاباتي واللي في تيك توك كيقولوا لي خصك ديري ال microblading، انا درته والحمد لله. كيف ما كتشوفوا راه انا دايرة الحصة ديالي الثانية دابا باش مشيت. وكان المهم كانوا حصات بزاف ما سجلتهمش، سجلت الحصات الاولين ديالي والحمد لله ربي ما خيبنيش وطلقت يديا وتعلمت. كيف ما كتعرفوا البنات انا يدي خفيفة تبارك الله، عقلي خفيف دغيا كنشد. بالنسبة لهاد الموديل هادي اللي كتصاوب ليها مدام فاطمة زهره، كانت déjà صاوبات ال microblading، ولكن خرجوا لها على حجبانها وكيف داير التعامل ديالها، قادت ليها الفورما الحمد لله، وحيدت ليها داك الطابو اللي كانوا دايرين ليها. بالنسبة لهاد la cliente اللي كانت كتصاوب ليها مدام فاطمة زهره، هذه في الحصة ديالنا كانت شي وحده دارت ليها يعني واحد الفكرة اخرى كيفاش تصلحي الخطا ديال وحده اخرى. وانا تعرفت على بزاف ديال البنات اللي قراو معايا، وكانت اهمهم كريستيل. زعما الصراحة اش نقول لك، واحد البنت ظريفة بزاف من الكابون، غزاله. التعامل ديالهم الصراحة مختلف على التعامل ديالنا، تيبغيو لك الخير، كيتعاونوا معاك، حاجتهم ماشي ديالهم. وهنا كانت تهضر، المهم انا رحيت الصوت، درت الصوت ديالي. المهم انا راه قالت لكم سلام، انا كريستال، انا من الكابون ومرحبا بكم عند ابتسام. المهم واخا القناة ديالي باقا صغيرة والحمد لله ان شاء الله تكبر بكم وبالتعاون ديالكم، وبانكم نتوما اللي تحفزوني وتبارطاجيو وديروا لي like، ومهم داكشي كيبقى ديالكم. بالنسبة لهذا الموديل ديالي الاول اللي صاوبت لها الحجبان، شفتوا كيف كانت هنا قاديت لها الفورما، وشفتوا كيف ما كتشوفوا راه خرجت لها غزاله مقارنة اول client اول موديل. زعما الصراحة راه كلشي شكرني، المهم شكر راسو كيبان من هنا. وفي التالي ديت معايا ال glaçage هاجر فأرض تجارب مسكينه، قالت لي نمشي معاك، قلت لها سكتي اليوم غادي نشوفوك شنو غديري. ها شتي وشوف فيا، المهم قاديت لها داكشي جات غزاله تبارك الله، كنضحك هي المهم شوهتها. فأر التجارب ديالي قاديت لها ودرت لها الخالة. مهم تبدلات بزاف البنات، هانتوما بقاو معايا وغتشوفوا فمها في الاول وكيفاش تقشر ليها والنتيجة ديالها، يعني كيف ما كيبقى ليها ديما. المهم هنا راه حنا كنقراو. النتيجة ديال هاجر. شوفوا هاجر فمها كي جاها. المهم طراسيتو ليها مزيان، هذه كانت اول موديل. المهم هانتوما كتشوفوا، شتي كيفاش سميتو هنا باش بدا كيتقشر ليها، وها النتيجة ديالو دابا. هذه هي فاش تقشر وكلشي بقى ليها هكا. المهم البنات، ما تنساوش les likes والتشجيعات ديالكم، راه من التشجيعات ديالكم غادي تطلع la chaîne ديالي.